مانيش من الافكار تاعك. مرحبا بك. Avec tous mes respects, avec tous mes respects، مانيش مع الافكار تاعك، ما عنديش مع الغناء، ما عندي، ايه، انا ما عنديش مع الغناء. بصح غادي نعاتبك في حاجه، غادي نعاتبك في حاجه ونعرف بلي تتقبلها. لا لا لا، نعرف بلي تتقبلها. شوف، انا ما نعرفكش، نعرف بلي غادي تتقبلها. حاجة برك، نقدر نفهمك حاجة برك، يعني كي تدخل في مجلس تسمى من اسمح لي، يعني من الادب برك تقول للناس مرحبا بكم، مش هكا؟ قلت السلام عليكم، قلت السلام عليكم، ما خليتنيش نكمل. قلت لك نعرف بلي غادي تتقبلها، لانه السمعة نتاعك عند الناس يقولوا لي باللي مهما كانت الملاحظة يتقبلها. يعني الاحسن السلام، ما كاش كيما السلام. معليش. يعني عمري ما شفتك، عمري ما شفتك. انا اليوم غادي نطرح عليك سؤال. الجزائر كي تبان لك فيها ايجابيات ولا ما فيهاش؟ انا هذا هو السؤال اللي نطرحه للناس. Justement، عمري ما شفتك في les lives تاوعك ذكرت حاجة من المحاسن الجزائر، toujours طايحة على الجزائر وكأنه مكلاسيا. Par exemple إذا كاين 243 دولة في العالم وكأنه الجزائر مكلاسيا 243. عمرك ما عندك حاجة اللي تبشر بالخير في الجزائر، و surtout نتوما نتاع المغاربية. قلت لك avec tous mes respects سي لطفي. Y a pas de souci، بصح ما تنساش خويا العزيز، اذا ما شفتنيش ça veut pas dire ما قلتش، ça veut dire شفت، نتبع انا المغاربية هذه ضربه لي في الراس. تعرف على ضربه لي في الراس، تعرف على ضربه لي في الراس، تعرف على ضربه لي. ولو انه نقول لك حاجه، عبد الله انس، عبد الله انس جاري في البلاد، جاري في البلاد. عمري ما شفت جماعة نتاع المغاربية ذكروا un avantage تاع الجزائر، وكانه الجزائر غير des inconvénients. سبحان الله، كاين. اذكر لنا سيدي باش نذكرهم، انا نعود. كاين بزاف، كاين بزاف. تفضل تفضل، ما اعطينا. يكفينا النظام الحالي، النظام الحالي. انا الجزائر لا تزول بزوال الرجال. اليوم راه كاين تبون، غدوه يموت تبون ولا يقلعوا يجي واحد اخر. صح. النظام الحالي يكفينا مد منحه للشباب، السكن باطل، منحة بطالة، السكن باطل. كل البطالين. اه، السكن باطل، السكن باطل، واه ولا لا؟ واه ولا لا؟ نكتب اخويا، نكتب، تفضل. السكن باطل. للبطالين. البطالة للبطالين. صح. المشاريع الحمد لله، المشاريع، يعني الجزائر راها entre de bonnes mains، malgré que كاين نقائص، malgré que كاين نقائص، و le monde entier فيه النقائص. انت راك في لندن، le monde entier فيه النقائص. انا j'ai eu l'occasion de visiter، بحكم اني متواجد في اوروبا، j'ai eu l'occasion de visiter 30 pays، ما كاش pays ما لقيتش فيه النقائص. وشنو هو النقائص؟ تختلف من بلد لبلد. مليح. على الاقل الانسان كي يبغي ينتقد، que ce soit بلد ولا ينتقد موضوع، في النقد عندنا le côté positif و le côté négatif، ونديرو الا كاين ال côté positif بزاف نخرجوا بنتيجة هاي راح تبشر بالخير، الا كاين ال côté négatif بزاف النتيجة هاي راح تبشر بالشر. بصح انتوما ما كانش واحد يذكر المحاسن تاع الجزائر. انا نسمع فيك اخويا. خير، راني كملت سي لطفي، راني كملت يا اخي. انا تدخلت ما نسب، شوف انا ما طبيعتي نسب ما والو، نتدخل. انا باش تدخلت معاك، انا كنت hésité باش ندخل عندك باش تكون في الصوره. عندي واحد صاحبي قسنطيني قال لي شوف، بغيت تسال لطفي، بغيت تساله، ساله وعليك امان الله، غادي يجاوبك بكل ارتياحيه. صح، نجاوبك ولا ما ولا. هو على سالتك، هو باه ندي اجابه او نسالك وما نعطيكش حق الرد. ما تنساش برك اخويا حفيد الشهيد عبد الجبار، اذا ما شفتش اني تكلمت لا، هذا لا يعني اني ما تكلمتش، بالعكس راني في صراع مع ناس باش نقول لهم باللي ما تقدروش تقولوا tout va mal، البلاد مخروبه، بالعكس كاين ايجابيات ورانا نذكروا فيهم. ربما كي تدخل الصفحة تاعي راك تلقى بعض من هذه الايجابيات، ولكن خلينا نحكيو عن الايجابيات انت تقولها ولا تقول هناك نقائص كما الدول الكل. مثلا ما عم باليش الماء كيفاه مدينة عنابة، خونا دخل دركا قال الماء ما كانش في مدينة عنابة وهي مدينة ساحلية. فروح انت شوف اي دولة في العالم ساحلية ما عندهاش الماء، c'est pas logique. Est-ce que كاع عنابة ما فيهاش الماء؟ كاع عنابة ولا غير des rues؟ كامل la ville de عنابة؟ هو يقول ما كانش الماء، déjà حاس يقول الماء كي تقول كاين كيما تبون مثلا قال لهم في وهران دوك يعود كاين الماء، بالنسبة ليه تجي مرة في اليومين هذيك هي كاين الماء، فهمتني؟ تسمى داك هي la référence، هي كاين الماء. Normalement درك انا كون نروح الكوزينة نحل نلقى الماء، لا هذه في الجزائر ما تكزيستيش، تسمى ما كانش ماء. الماء يعني تحل العين تلقى ماء، انت درك بالك كنت تروح لداركم تحل تقول لي لا ما كانش، نقول لك كيفاه ما كانش؟ عندنا الساحل، عندنا كذا، عندنا شركات يقدروا يديروا تحلية البحر، الماء تاع البحر، عندنا السدود. هذه c'est un problème de gestion، وهذا لا يعني ان الجزائر مخروبه. قاعد نقول لك برك عندنا نقائص، يعني الجزائر من المفروض ما تكونش رانا سمعنا. قلت كاين نقائص سي لطفي، قلت كاين نقائص. Du moment كنت تكلمنا على الماء، تخلي لي واحد دقيقه. تفضل تفضل. انت راك عايش في لندن، انت راك عايش في لندن وانا راني في فرنسا. شفت انت في لندن مواطن يبيت السباله محلوله؟ لا لا. احنا عندنا في الجزائر كاينه، في الجزائر قسما بالله، شوف عيني، شوف عيني واسال عليها يوم القيامه لكان يزيد عليك. كاين اللي يخلوا sujet واحد اخر اخويا، رانا خرجنا من مسؤوليه. علاش بدنا غير، لا علاش بدنا غير القضيه تاع الماء برك؟ نروحوا étape par étape. راني مستعد نقعد معاك وكان كنت تعطيني الفرصه ساعه كاع. انا شفت في البلاد، اقسم لك بالله ونسال عليها يوم القيامه، حال السباله H24 ما يبلعهاش. تسمى انت تقول باللي سبب الماء ما كانش هو انه السيد والمواطن عنده une part de responsabilité ثاني. هذه متفقين يا اخي، نحن نشوف la part تاع الدوله. ما علينا ما علينا شيخ، donc on est d'accord sur le fait que كاينين امور ايجابيه رانا نحكيو عليهم، يعني هذه الا كان كنت متاكد اننا نحكيو عليهم. وليس السلبيات كاينين والسلبيات ثاني كاينين. اكيد، احنا بركه قاعدين نقولوا باللي par rapport le statut تاع الجزائر، الامكانيات اللي عندها تاع بترول وتاع غاز وتاع ثروات طبيعيه اخرى كيما المعادن ولا تاع الاراضي ولا تاع اليد العامله، عيب ان الجزائر مثلا تستورد الحمص واللوبيا. معاك 100%، معاك 100%، sachant que le gouvernement actuel بدا ب 2 ans تاع كورونا، le monde entier بلع، يعني 50 عام والدنيا تخون. كي جاو الناس تخدم صادفتها كورونا والمشاكل والحراك وزيد وزيد وزيد. فهمت. Donc انت ما تنفيش انه يعني هذه الفكره، يعني الجزائر بكل ما عندها، كما يقول تبون، عيب ان نستوردوا القمح ولا؟ نعم، راني معاك 100% خويا في هذا. ما ندقوش بالغربال، ما ندقوش بالغربال، لكن ما نحصلش. شوف، الا انا غلطت ما نحصلش في لطفي. الا كان المسائل خونوا اللي راهم في السجن، ما نحصلوش في ال gouvernement actuel، ولو انه ال gouvernement actuel كاين des cadres اللي راهم يعرقلوا لسيروره النمو في الجزائر. تقدر لي par exemple la CNAN، كيف comment se fait-il انت تروح لمارساي bateau يروح خاوي، باغي يجي تبون يقول لهم عمروه؟ D'accord. المواطن يقول له ما كاش البلاص، المواطن يقول له ما كاش البلاص وال bateau يروح خاوي. ها يا خويا، بارك الله، كل تسمى تهضر غير عن نقائص عبد الحفيظ. عشان نقول لك باه نكونوا منصفين. نعديك درك، نعديك تولي تحكي غير عن نقائص. Non non، باه نكونوا منصفين. صح، هذا اللي قاعدين نديرو احنا tellement كاين نقائص قاعدين نركزوا عليهم برك. لا بصح لا، لطفي لطفي، عمري ما شفتكم تهضروا تقولوا ودي ال gouvernement actuel جا باش يخدم، هاي صادفته كورونا عامين، le monde entier مبلع، المشاكل اللي صرات، الخيان اللي راهم في الحبس، شي يقيم وحدين 50 عام هما يخونوا، نجي نريقلها انا في عامين، impossible. هاك كان مشكل يا خويا، راني على بالك تهرب لي هاك وانا نحاول نحطك على السكه. Jamais شفتكم تقولوا، تسمى قاعد تحكي على قناه عبر تسمى الافكار تاعي. انا قاعد نحكي، احكي لي عليا انا. مشكلتك مع المغاربيه او الخط التحريري ما نقدرش انا نناقشك فيه، انا ناقشك عليا انا. انا شفت، شوف شوف، انا شفت les opposants. شوف، النقد، être opposant ثقافه، هذه ثقافه ما ننكروهاش. هذه ما ننكروهاش. سبحان الله، دوك تكذب لي par exemple، تكذب لي انور مالك ولا مش عارف، النهار هو عاطي الجزائر، البارح يخرج بفيديو: سمحوا لي، راهم صوروني في الحمام وراهم بتزوني بالتصاوير باش نتكلم في الجزائر بالسوء. اخي كاع هاد الصوالح ما كنتش قادر تتكلم مع المخابرات، قال ودي راني في ورطه، صوروني في الحمام، وها واش قالوا لي، ها واش قالوا. هما يعطوك حلول، حاول تيروا على بلادكم ومن بعد ماشي عليك، انا ماشي عليك. تكذب لي par exemple مهدي غاني. تخرج اخويا، حاول تبقى راك مع لطفي. راني مع لطفي، واش انا نحكي لك عليه؟ Non non، تكذب لي par exemple مهدي غاني اللي في نفس la chaîne اللي تنشط فيها انت، وكانه الجزائر ما فيهاش كاع l'avantage. ولدهم معليش، نقعد مع لطفي، نقعد مع لطفي. هذيك قلت لك c'est difficile تبقى لي في الموضوع. نقعد مع لطفي، نقعد مع لطفي، ما كاش مشكل. على كل حال يا خويا عبد، انا حكمت يعني ان شاء الله الملاحظات تاعك، وربي يهدينا ان شاء الله نعودوا نحكي. امين يا ربي، امين يا ربي، امين. اكثر، ونشكرك على المشاركه تاعك. يعني اللي قال لي ولد فاميليا ما غلطش، ناكد لك بلي انت ولد فاميليا. والله مانيش نقول فيها بركه، ولا اقسم بالله اللي قال لي ولد فاميليا والله ما غلط.